قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم قاسي بيتقابل مع حبيبته اللي سابها من 18 سنة، وبيبقى رئيسها وبيحاول يتقرب منها من تاني، وده رغم العداوة اللي بينهم من زمان. فيا ترى يرجعوا لبعض ولا لأ؟ ده اللي أنا أعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع يون جي وون وهي بتفوق بتلاقي سوق قدامها وبيعرفها بنفسه في انه المدير الجديد، وهي بتفتكره زمان وهو صغير وبتلمسه، بس بتمسكه من خدوده وبتكون مصدومة منه. فبتفوق من النوم وبتفتكر اللي حصل علشان هي ما كانتش شايفاه، وبتصرخ بتخض الكل. فالخبر بينتشر على اللي حصل في المدرسة والكل شايف انها ضربته. فهنا سوك جي وون بيكون بيشوف وبيفتكر اللي حصل له وبيحاول يفوقها اصلا، بس بتلبس نظارتها وبتتصدم لما بتشوفه، وبتروح تزقه وبتقلبه على طول، وبتروح بتحاول تهرب من المكان. وباقي الاشخاص مش مصدقين اللي حصل ولا حتى هو، ومش عارف ازاي مش فاكراه كده. فبيروح لابو سيوك وبيعرفه في ان هو اللي قرر يجيله بالليل ويتولى رئاسة المدرسة، وده علشان ينتقم. وجاله في الوقت ده ولما اتضايق عليه راح وقع على طول واتصاب بسببه، ورجله اتجبست، وعاوزه في ان ما يهتمش قوي بالمدرسة. وبيأكد ده، بس في الحقيقة هو بيكون بيفكر في اللي يعمله مع كانغ، وجو بيفكر يعمل ايه مع الطلاب عشان يزود تركيزهم، وكانغ بتكون موافقة في كل حاجة. بس بيقرر انه يجي اجتماع المعلمين بنفسه علشان يتأكد من حضور الكل. وبالفعل يوم بتروح تعرف وبتتصدم علشان هو مجتمع مع هيئة التدريس ومش عارف هو بيتقرب منها كده ليه. وفجأة بيجي لها هونغ وبتتصدم وبتفتكر قبل شهر وقت ما كانت معاه سكرانة، وبتتكلم معاه في انها تقول له على حاجة، وهي مش سكرانة، وبتعترف بانها معجبة بيه وعايزاه يرتبط بيها ومش مصدق اصلا. وقررت تديله شوية وقت ومش عارفة هي عملت كده ازاي. وبيوصل وبيكون بيتعامل معاه بشكل كويس وبيروح عشان يدخلوا، بس شوك جوون بيجي وبيخليها تدخل عشان الاجتماع. فبتتكلم معاه في ان اول حاجة يعملها هو احياء برنامج الموهوبين، وده علشان شايف ان مستواهم بيقل على طول. هو بيفضل يتكلم معاه وبيتجادل على طول عشان بيهتم بحاجات المدرسة دي مش بتهتم بيها اصلا، وعشان كده بيقرر يعينها عن النادي الجديد وانها تعمل له خطة بيعصبها وبيهدوها بالعافية، بل بيخليها تنضم لها على الغدا علشان تتأسف، وبتمشي بكل برود وهي بتفضل متعصبة كتير منه. فبيروح المكتب وبيهدي نفسه، في حين انها بتكون بتشرب مع صاحبتها ياسو، وبتعرفها في انها اول مرة تشوفها بتصرخ الدرجة دي علشان من الواضح انها رجعت الكلبة المسعورة زي زمان، وبتحاول تهديها علشان هو دلوقتي بقى الرئيس، وعلى الرغم انه لئيم بس هو نوع سو المفضل وعايزاه تبطل تدخل في صراع معاه احسن. وعشان كده بتفكرها بان سو جي وون مش كويس وبلاش تنخدع في وشه الوسيم ده، وبتمشي. بس سو بتكون لسه معجبة بيه اصلا، فبتمشي ومش عارفه ازاي تطلب منها تنضم لها على الغدا علشان هي مش هتقبله خالص. وبتروح البيت وبتروح تحضن جدها، بس بتتصدم ان ده مش هو اصلا وان ده هو سوك جي وون، وبيتصدموا من بعض هما الاتنين. وجدها جاي بيطلع وبيبعدوا عن بعض على طول، فجدها بيعرفها في انه غرقها بالمياه من غير قصد، وهي بتكون فرحانه بده، بس بيكون عاوز يتكلم معاها بخصوص ملعب الجولف اللي هيعمله، وناوي يتكلم معاه عشان من الواضح انه مختلف عن عيلته. وبيطلع هنا وجدها بيعرض عليه الطعام، بس يوم بتفضل عايزاه يمشي ومش طايقاه، فبيروح عشان ياكله وهي لسه مش طايقاه برضه، وبتفضل شايفاه في انه كبر في السن وبقى وحش. فبيعرف جاي في ان ابوه هو اللي قرر يعمل كل حاجه ومش هيقدر يغير القرارات دي. فجاي بيعرفه في ان ابوه في عداوه بينهم من زمان، فمش هيسمح انه يدمر القريه دي ويعمل اي حاجه عشان يوقفه. فبنروح للسيوكو مع كيونغ ومش عارف ازاي مدرسة تضرب ابنه كده، وعاوزه يديها تحذير وعاوزه يخليها تعرف مكانها الصح علشان هي زي بنته بما انه معاها من زمان. وبيعرفه في ان كل لسه رافض ملعب الجولف وناوي يستمر فيه يعمل حفلة كمان، وعاوزه ياخد عليه في الألقاب، وبيمشي وهو مش طايقه خالص. فسوك بيفتكر زمان وقت ما كان في المشفى والشاب ده مات من الحادث اللي حصل، وكان سوك هناك متابع ده وبيمشي، ومن الواضح انه كان متسبب في الحادث ده وبيكون مرتبك جدا. فيوم بتكون ماشيه بسرعه وسوك ماشي وراها ومش فاهمه في ان ايه اللي جابه لبيتها، بس هو عاوز يعرف منها اللي عملته وقت ما شافته لاول مره. فبترفض تقول له اي حاجه وبيمشوا هما الاتنين المدرسه، وشايف انها لسه بتهرب من اي حاجه لما بتتزنق، وعشان كده بتتاسف ليه علشان هي كانت مصابه في اليوم ده. فبيفضل عاوز يعرف شعورها بعد ما شافته بعد 18 سنة من غياب، وكانت مفكرة في انها لسه بتوحشه ولا لا. فبتعرفه ان رجوعه مش هممها خالص وهتعتبره مش موجود، وبيتحدوا بعض على مين اللي يوقع التاني في حبه ويرجعوا الماضي بينهم من جديد، وبيتحدوا بعض اكتر وبتروح تجري. فبيروح يتجمعوا مع بيون اللي كان معلمهم من زمان وفرحان انهم بقوا معاه وزمايله في المدرسة.
وبتكون سو موجودة معاهم وشايفة في انها زميلة يون والمقربة منها، وشايفة في ان سوك وسيم جدا وكويس، وكمان تشا بتكون موجودة، وبيوم بيكون لسه مبسوط وبيفكرهم بعلاقتهم زمان وانهم كانوا بيتحدوا بعض على طول وبيحرجهم، بس بتمشي عشان تهتم بالطلاب. فبتروح للطالبة يومي اللي بتبكي وبتعرفها في ان في معلومات عن خناقها مع المدير، وخايفة لا تخسر درجات كتيرة، وان لو هيسو دخلت وهي لا فهتموت نفسها، بس بتوقفها وبتخليها تروح الصف على طول. فبيعدي الوقت وكينغي بتجمع مع جاي وشايف ان مفيش اي شخص بيهتم بيه ولا بيرد عليه من دلوقتي، والكل اتخلى عنه ما عدا هو اللي في صفه حاليا، وكيونغ عاوزه يتخلى عن التغيير عشان سوك عنيد اصلا. فجاي بيفتكر وقت ما كان هو اللي عنده الاراضي دي والسوك عاوز منه عشان يعمل مشروع اللي هيكسب، بس جاي بيكون رافض وفرحان انه متغلب عليه، لغايه ما السوك تعب منه ومن وقتها وعرف انه مش هيحن ليه ابدا، بس هو بيكون مش هيستسلم. فنروح لسوك اللي بيفتكر وقت حضن يون ليه وبيحاول يتملك نفسه وهي كمان بتفتكره، وكل واحد بيفتكر التاني وبيحاول يعدي الموضوع. فبيعدي اليوم وهي بتكون مش طايقه تشوفه في المدرسه، وده على عكس سو اللي بتكون بتكراش عليه اصلا ومش عايزاه تقرب منه خالص. وفجاه بيجي الشخص ده بالدرجه بتاعته ووصله المعلم الجديد ده اللي بتكون يون لسه مش متاكده منه، بس في الحقيقه بيكون هو كونغ من سو معلم الرياضه المتدرب الجديد، بس بيستغرب انها مش عارفاه، بس سو بتكون عارفاه اصلا علشان هو سباح ماهر، والباقي بيجوا فرحانين بيه جدا وهو مركز عليها. فبيروح يتكلموا وبتكون هي مر بظروف صعبه زمان وعشان كده ما كانتش متابعاه، فبيخلصوا وتشاب تمشي معاه، بس سو بتفضل مع يون اللي بتحاول تقرب منه على طول وبتفكر في خطه لده. وبتروح لبيون عشان يعملوا عشاء جماعي بشرط حضور السوق طبعا، واللي بيروح له بيخليه يوافق يحضر. فبيعدي الوقت وبيكون اتجمعوا ومستغربين انهم كتير كده، وكونغ بيقرر يحضر طالما يون هتكون هناك، والحاف انه جمع الكل بحجج مختلفة ومش هتحصل. وفجأة هما بيشربوا وكونغ بيغم عليها على طول، وده من اول مشروب، في حين ان يومي بتكون عايزة يون تساعدها عشان تتقبل، وده في وقت متأخر وسوك بيكون مستنيها وبيحاول يلفت انتباهها وبيتابعها، وبيلاقي ان الست بتبكي وهي في الحقيقة بتتكلم كتير وبتحاول تقنعها وسط انذار سوك ليهم، واللي بيخلصوا وبيشوفوا بعض وبيروح يمشي وراها طول ما هي ماشية ومروحة، وبتأسف لبيون في انه مش هيجي علشان تعبان، بس هي بتقرر تروح تشرب وبيمشوا ورا بعض وبيكونوا رايحين للعشاء خاص بزمايلهم ده. فبيتكلموا على الارتباط من العمل وبيتكلموا على يون في انها ممكن ترتبط بسوك بما انه معاها من زمان، وده بيخليها تتحرج وبتمشي. فونغ بيروح يهتم بيها وبيمشي معاها وقت ما كان سوك هيدخن، وبيقرر يعرفها رده على انها معجبه بيه، وبيرفض يرتبط بيها عشان هي صغيره وبيرفضها من الاخر، وده بيخليها تبكي جدا. وبتعرفه انها بتبكي علشان الايام دي محرجه جدا بالنسبه ليها، وبتخرج ده من جواها وبتمشيه وسط طبعة سوك اللي شايف انها مسكينه، وبيجي يهرب بيقع وبيكون مش قادر يقوم خالص، وهي بتشوفه بعد ما بينادلها وده علشان تساعده، وبيفضل مش حابب اللي عمله ده وانه سابها، وبتفكر في انه حضر عشان يشوف حاجه بائسه دي ولا يكون حابب يشوفها كده، وبتتضايق عليه وبتمشي وبتسيبه في مكانه كده لغايه ما بيحاول انه يطلع من مكانه ده بالفعل، بس هو بيكون متبهدل على الاخر وبيدخل لفريقه، وبتكون بتتكلم عليه في انه لو اخر واحد فمش هترتبط بيه، وبتخليه يضحك كتير وبيروح ينضم ليهم وبيتكلموا على الزهور اللي هتتعدل، وبيتحدوا بعض بيعرفها في انها لو اظهرت فترتبط بيه، والكل بيصدم من طلبهم ده، وبيوم بيفكرهم بان ده حصل زمان، وبيفتكروا وقت ما كانوا هما الاتنين مع بعض وقرر يطلب منها انها ترتبط بيه علشان هما كانوا مع بعض من زمان، وبرغم كل اللي كان بين عيلتهم وقتها اتأكد من شعوره وقت ما راهنها وشافها، وقتها وقع في حبها فعلا وكان بيغير عليها ومتابعها في كل مكان، وبيحاول يمنعها من اي خروج على قد ما يقدر، ومش قابل انها تكون مع غيره، بس شاف ان الباص عمل حادث وبيروح المشفى وبيخاف عليها، بس بيروح مش بيلاقيها بالفعل، وبيشوف انها سمعت كلامه وما راحتش وبيعترف بحبه لها هنا، وبيتصدموا وبيفضل مصر على كلامه حاليا، وبيتحدوا بعض من تاني، والجزء بيخلص على هنا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.